تعالوا نعمل تخزين وتفريز البطاطس زي بتاع الكنتاكي بالظبط، واحلى كمان، مخربشه كده ومقرمشه وحاجه يعني تحفه. نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اسهل طريقه لتخزين البطاطس في البيت هي الطريقه دي. في طريقه تانية طبعا، ان انت بتسلقي البطاطس نص سلقه وتسيبها تبرد وتشيليها في الاكياس في الفريزر وتطلعيها على التحمير على طول. بس بصراحه الطريقه دي بتديك النتيجه بتاعت كنتاكي بالظبط. بتجيبي البطاطس طبعا اللي هي بتبقى الرمليه، بتبقى ايديكي كده بتبقى فيها رمله وانت بتنقيها، او البطاطس اللي هي بتبقى حمراء من بره منقطه باحمر كده، هي دي مخصصه للتحمير. لازم بطاطس تكون مخصصه للتحمير. نقشرها طبعا ونقطعها بنفس الطريقه ديت عشان خاطر كل الصوابع تطلع مقاس واحد زي ما انتم شايفين كده. هاتي بقى الكميه اللي انت عايزاها الايام دي. طبعا هنخزن بقى البطاطس عشان رمضان، كل سنه وانتم طيبين. هتطلعي الكيس من الفريزر على الزيت على طول، مش هياخد منك وقت خالص ولا مجهود. بصوا بقى الجمال، وكمان البطاطس متوفره الايام ديت كتيره جدا. خلاص اهوت، حطيت بقى الكميه اللي انا عايزاها طبعا في الطبق. الكميه دي كانت 2 كيلو بطاطس، حط عليهم 3 معالق كبار خل ومعلقه ملح كبيره، وسبتهم حوالي نص ساعه بالظبط. بعد نص ساعه حطيت زيت على النار. وعايزه اقول لك الطريقه دي ما بتسحبش معانا زيت خالص، وهتشوفوا دلوقتي. بحط الكميه بالشكل دوت في الزيت على طول اول ما بيسخن معايا على النار. عايزين البطاطس بس تاخد اول ما تبدا كده يعني تصفر، حاجه بسيطه قوي، مش يعني زي ما انتم شايفين كده اهي بتطلع معانا بيضه بالشكل دوت اهي. لسه هتبدا تصفر اهو. ابدا اطلعها على طول على منشف مطبخ، المناديل يعني بتاعه المطبخ، او طبعا الورق بتاع الزبده دوت حلو جدا جدا. وبتطلعيها على طول، لازم تفرديها وتسيبيها تبرد تماما. هنعمل الكميه اللي بعدها بالشكل دوت اهو زي ما انتم شايفين، بنفس الطريقه على طول كده. بصوا بفردها بقى كويس قوي كده، مش عايزاها فوق بعض عشان ما تتكسرش معانا. نبدا نفردها، وبصوا بقى اللون بتاعها يعني ما بتكملش حوالي دقيقه ونص دقيقتين. بص تلاقيها خدت اللون ده على طول. بجيب بقى طبق نضيف اهوت واحط عليه ورق زبده. افرد بقى البطاطس بتاعتي كلها بالشكل دوت. اسيبها تبرد تماما، لازم تبرد تماما. كل ما بطلع كميه بسيبها تبرد تماما. الخطوه دي مهمه جدا جدا. شايفين؟ وادي الكميه اللي طالعه بعدها اهي، بس مستنيه لما البطاطس دي تبرد طبعا عشان ارصه فوق بعض. اجيب بقى كيس تلاجة وافتحه بالشكل دوت، واحطه فوق الكميه اللي هي بردت معايا. وهبدا احط ورق الزبده، واحط بقيه الكميه اللي انا طبعا حمرتها، يعني اديتها لون كده في الزيت، تحميره بسيطه خالص في الزيت، ونبدا نرصها بالشكل ده. وهكذا بقى تعملي كميه البطاطس كلها بالشكل دوت، كل الطبقات فوق بعض بالشكل دوت. اهم حاجه تسيبيها تبرد الاول وتبداي ترصيها كلها فوق بعض بالشكل ده. اعملي اي كميه انت عايزاها. بعد كده طبعا بصوا انا بفردها كويس قوي، بحطها مفروده، مش عايزاها تبقى فوق بعض. عايزه اقول لك الكميه دي 2 كيلو بطاطس، ما خدتش معايا زيت كتير خالص. بصوا بقى الكميه اللي نزلت الزيت قد ايه، حوالي معلقه بالظبط اهي زي ما انتم شايفين وبوريها لكم. والزيت بتاعه اهو زي ما انا حطيته اهو بالظبط اهو، عشان ما حدش يقول الطريقه ديت هتسحب مننا زيت. ما بتسحبش معانا زيت خالص. إيه، ودي طريقه احسن طبعا من الطريقه اللي هي القديمه بتاعت ان انت تسلقي البطاطس نص سلقه. غطيتها بقى في الاخر خالص بعد كل ما برد معايا ورصيته زي ما انتم شايفين. غطيت بكيس بلاستيك ودخلته الفريزر يعني حوالي 3 4 ساعات. البطاطس تتجمد معايا، وابدا اجيب اكياس تلاجة وابدا اشيلها على طول بالشكل ده. بصوا بتطلع بقى معايا حلوه جدا جدا. بص بقى الكميه اللي انت عايزاها طبعا في اكياس، دول 2 كيلو، انا عملت كل كيس حوالي نص كيلو يا دوبك، على قد طبعا ما انا بحتاج. انت بقى تحبي تقللي تزودي حسب ما انت عايزه. هبدا بقى احط الكميه كلها بالشكل دوت اهو. بصوا كلهم جم معايا في الاكياس. اهم حاجه تطلعي الهواء من داخل الكيس كده وتقفليه كويس بالشكل ده، ورص بقى كله فوق بعض. اعملي بقى الكميه اللي طبعا عايزاها. انا بديك الفكره، حابه تجربيها طبعا هتعجبك جدا جدا. شايفين؟ دخلي بقى الفريزر. وبعد طبعا ما بتحتاجي اي كيس اثناء الاكل بتطلعي الكيس يكون الزيت سخن جدا جدا. يبدا الزيت يسخن معانا، نبدا ننزل بالبطاطس بتاعتنا بالشكل دوت وهي مجمده. بصوا بقى انا طبعا ماسحه الصوت، بس كان صوتها مقرمش جدا جدا. بطاطس طالعه زي بتاع الكنتاكي. حطوا عليها بقى كاتشب، حطوا عليها توابل اللي انتوا بتحبوها، تبقى حلوه جدا وبصراحه مسعفه وطعمها حلو قوي قوي. يا رب الفكره تعجبكم، واشوفكم في فيديو جديد والسلام عليكم.